ها سكونة، شلونك؟ شلونك؟ دينا. دينا، ليش ما لابسة اسود؟ انت مو جاية للقراية؟ غير تلبسين اسود. ها؟ يا اخي هذا الوان. شلون؟ هذا ثلاثة الوان. انت ليش لابسة الوان؟ غير جاية للمجلس. داينا عياش. ها؟ داينا عياش. انا ما صار دفين، ليش ما لابسة اسود؟ عمة عمة. عوفة عمة، انت ليش ما لابسة اسود؟ عمة ده تم هذا. لا، هاي بعدين من نوزع بالقراية. انت هسه فهميني ليش ما لابسة اسود؟ أنا ما عندي، ما علي أنا عفوا. شنو؟ بس عباية عندي. عندك عباية؟ إيه. ليش ما لابسة تلعت؟ هو ما يبي ألوان يبي بس. هو انت هسه ليش لابسة الوان؟ انا اريد افتهم. غير احنا بالمجلس نلبس اسود؟ لا هذا. ها؟ بنات، طبعا مو تحجون علي، امها سألتني، امها قالت سأليها، قولي ليش لابسة اسود؟ ليش ما تلبسين اسود؟ اكو سر بالموضوع بس ما اعرف، كون هي تجاوب. ها؟ سكونة، انت شو حاجة ما ينفهم، شبيج؟ احكي عدل. اي. شنو هاي الشعر ايش طالع؟ من هناك من هناك. اي، من جوا من جوا. انت بعد بطلتي ما تروحين يم الولد؟ لا. اي والله، امك قالت وفطومه قالت بعد ما تروح يم الولد. ايه، اروح من اي، الاسبوع اللي يجي يعني بالجمعه، تدرين ايش قد اعطيك؟ ايه، بس بدي اروح من ايش قد اعطيك؟ انطيك 2000 وهم اعطيهم ربع. ليش؟ لان انت سامعة الكلام وما جاي تلعبين ويا البنات بعد، كل يم البنات، ما تلعبين ويا الولد، كل يم البنات. هسه المهم هذا موضوعنا غير بالدرس ان شاء الله. هسه انت ليش ما لابسة اسود؟ اسود؟ اي. بس عندي عباية، مع بس عندي عباية. ها، بس عندك عباية. إيه. يعني انت ما عندك ملابس سود؟ ها، يلا انا اجيب لك ملابس سود، خوش؟ ايه. اي، من اروح الكربلاء اجيب لك ملابس مال بنيات حلوات سود تلبسيهم بالقراية. ايه. واجيب لك عباية كربلائية. لا، اجيب عباية هنا بيتنا. عباية هيك مال راس. مياش؟ اي، تنحط على الراس مثل عباتي. ايه. اي، اجيب لك مثل عباتي تحطينها على راسك تلبسينها، حلوة كربلائية، خوش؟ ايه.